ما قدرتش نعيش. اسبانيا رايح ما نوليش وما نوليش. كواغطك معاك؟ ايه، راهم عندي. وال passeport؟ راهو في sac à dos. جيب نشوف. ولا لسان يخاف، انا قمر ولا بشر، انا عيوني حال. زين راهو حراق، راح بلا فيزا في هذا الوقت بالضبط، راح مع اصحابه راكبين في فلوكا وقاطعين اسبانيا. الحراقه قال لي راحوا كان على بالهم بلي داو ريسكاو وراحوا، لا ما حكمتش المرة الاولى يعاود حتى كي يوصل. انا رجلي ما نزيدش نحطها في الفلوكه، خلاص انذعرت. ما نهبطش. قلت لك هبطي، ما خصنيش نزيد نشوف. واش بك هبلت؟ انا رايح اهرب بك، حبيت تجي معايا مرحبا، ما حبيتش bye bye.